السلام عليكم. ازيكم يا جماعه؟ انا عبد الله حمدان، الحلقه العشرين من حلقات فرونت اند برفورمانس بالعربي. في الحلقه دي هنتكلم على تكنيك جديد وهو الجافا سكريبت كومبريشن. هنتكلم اكتر ايه هو الجافا سكريبت كومبريشن، ونتكلم على المينيفيكيشن والاتش تي تي بي كومبريشن ونعرف الانواع المختلفه لكل جزء منهم. وبعد كده هنتكلم اكتر على الجافا سكريبت كومبريشن وعلاقته بالبندل سبليتنج وعلاقته بالكاشنج، وهل التكنيكس دي دايما بتساعد ان انا احسن البرفورمانس، ولا ممكن التكنيكس دي تاثر على بعض بشكل نيجاتيف وتخلي البرفورمانس بتاعك اسوء. واخر حاجه هنبص على ازاي نستخدم الكومبريشن عندنا في الابس، وازاي نبص على الكومبريشن من البراوزر ونعرف هل فعلا الويب سايت بتاعنا بيحصل ليه الفايل بتاعته كومبريشن ولا لا. طيب زي ما احنا عارفين الويب يعني جافا سكريبت، فجافا سكريبت عامه بتمثل ان هي تاني اكبر كونتريبيوتر للبيج سايزز بتاعه الويب، وبالتالي هي تاني اكبر حاجه بتاثر على البيج سايز، وتاني اكبر حاجه بتجوت ريكوستد على الويب بعد الصور. وبالتالي جافا سكريبت كريسورس والتعامل معاه بيكون كريتيكال جدا، وكل ما الجافا سكريبت يبقى اوبتمايزد كل ما البرفورمانس بتاع الويب سايت بتاعتنا والبيج سايز بتاعتها بيكون اقل بكتير. زي ما احنا عارفين اي جافا سكريبت فايل او اي سكريبت فايل بيعدي باربع مراحل. اول مرحله ان هو بنعمل داونلودنج او لودنج للسكريبت دوت، بعد كده بيعدي على البارسنج ستيب، بعد كده بندخل على الكومبايلنج، واخر حاجه بنعمل اكسكيوتنج. طيب لو عملنا فوكس اكتر على اللودنج سكريبت او اول ستيب بتحصل معانا، هنلاقي ان اكبر عامل بيأثر في قد ايه هي بتخلص بسرعه وهو البندل سايز. فبالتالي كل ما قدرنا نقلل البندل سايز، كل ما قدرنا نقلل حجم الجافا سكريبت فايل اللي محتاجين نعمله داونلود، كل ما ده اثر على ان احنا بقينا محتاجين باندويتس اقل، وبالتالي السرعه بتاعه لودنج السكريبت وبالتالي السرعه بتاعه لودنج الويب سايت بتبقى اسرع بكتير. طيب تعال ناخد اكزامبل كده. تعال نبص على الفانكشن عندنا على الشمال، فانكشن اسمها سو نايس. الفانكشن بتعمله ان هي بتاخد كاونتر، بتقعد تعد الكاونتر ده لغايه 100، وكل مره بتتبع نايس في كونسول لوج. فلو جينا بصينا على حجم الفانكشن دي لوحدها، هنلاقي تقريبا بتاخد حوالي 112 بايت. وبالتالي ده حجمها، وده السورس كود اللي احنا كتبناه من غير ما يحصل عليه اي تعديل او اي اوبتمايزيشن من الحاجات اللي احنا عايزين نعملها. لو جينا بصينا على الخطوه التانية، لو هتلاحظوا ان الفرق بين السكرين التانية والسكرين الاولانيه ان انا هنا شلت شويه السبيسز خلت الكود شكله مش ريدبل قوي، ولكن هو في الاخر نفس المعنى. انا ما عملتش حاجه، انا شلت السبيسز اللي بعد سو نايس، حطيت الليد كاونتر وراها على طول، هتلاقي الواي لازقه فيها. والحاجات لوجيكلي على قد ما هي شكلها يبان مختلف، على قد ما الفانكشن بتاعتها لو اديتها الجافا سكريبت انجن هيقدر يعني يرندرها ويقدر ينفذها بشكل اساسي من غير ما يحس ان في فرق بين الفانكشن الاولانيه والفانكشن الثانيه. هي بالنسبه لنا احنا بس كديفلوبرز شكلها اختلف. فلو جينا بصينا بعد اللي احنا عملناه ده، هنلاقي ان الحجم بتاعها قل شويه، فبقت مور اوبتمايزد. فالحجم نزل من 112 بايت ل 83 بايت بس. طيب تعالى ناخد خطوه كمان. لو جينا بصينا على اخر حاجه خالص، هتلاحظ اول حاجه، يعني ابسط حاجه انا عملتها، ان انا شلت الكاونتر وسميته اي. فبدل ما انا بقول let counter equal 0 وبالتالي بقعد الوب على الكاونتر ده، لا انا عرفت let i equal 0 وبدات عملت نفس اللوجيك بتاعي. مفيش حاجه اختلفت قوي هنا غير ان انا عملت ريبليسمنت للفاريبل بتاعي بحاجه اصغر منه او باسم اصغر منه، وبالتالي بقى الحجم اللي بياخده اصغر كمان بكتير من الحجم التاني والحجم الاولاني، وبالتالي حجمه دلوقتي 62 بايت اللي مكافئ لتقريبا لنص الحجم الاولاني اللي احنا خدناه. فهنلاحظ ان احنا عملنا اوبتمايزيشن ان احنا اتحركنا من 112 بايت لحد 62 بايت. طيب لو جينا بصينا على اللي احنا عملناه ده وحاولنا نلخصه، هنقول ببساطه اللي احنا عملناه ان احنا شلنا الوايت سبيسز وشلنا اي unnecessary كود، وحجم الفايل بقى اصغر، ولكن هو ستيل فاليد جافا سكريبت كود. وبالتالي اي حد لو خدنا الكود ده وحطيناه جافا سكريبت انجن او رميته عندك في الكونسول، هيشتغل بالظبط الكود اللي على اليمين اللي في السكرين التالتة زي بالظبط الكود اللي على الشمال اللي في السكرين الاولى. طيب الخطوتين اللي احنا عملناهم دول بنسميهم مونيفيكيشن. فلو حاولنا نلخص مونيفيكيشن احنا ايه اللي بنعمله فيه، هو ببساطه ان احنا عايزين نقلل حجم الكود على قد ما نقدر، ولكن محتاجين نحافظ ان الكود بتاعنا لسه هو فاليد كود فايل، وبالتالي البراوسر والانجنز المختلفه تقدر تران الكود ده ويفضل لسه فاليد جافا سكريبت كود او فاليد كود بشكل عام. فلو حاولنا نشوف الخطوات اللي احنا عملناها في المونيفيكيشن، هنقول احنا اول حاجه شلنا موضوع الكومنتس، وبالتالي لو في كومنتس موجوده في الكود هي بتخلي الكود ريدبل بالنسبه للديفلوبر، ولكن هي بالنسبه للانجن وبالنسبه للبراوسر هي مش حاجه مهتم بيها، وبالتالي لو احنا شلناها مش هتاثر ان الكود ده يبقى فاليد وقادرين نعمل له رن. نفس الكلام removing اي وايت سبيسز. فلو عندك تابس، عندك سبيسز، عندك نيو لاينز، كل الحاجات دي لو انت شلتها هتبقى برضو لسه الكود بتاعك فاليد جافا سكريبت كود، وبالتالي مش هتتاثر. وبرضو جزء بتاع removing ال unused code. removing unused code بقى عرفت فانكشن وما عملتهاش يوسج، عملت مثلا فاريبل وبعد كده ما استخدمتوش وهكذا، كل ده بنحاول برضو نشيل، او خطوه الميديفيكيشن بتحاول تشيله كجزء من تقليل حجم الفايل،
وبالتالي تتاكد ان حجم الفايل هيطلع من عندك في الاخر هو فايل اوبتمايزد ولكن هو ستيل فاليد جافا سكريبت كود او فاليد كود. الخطوه الاخيره وهو الخطوه بتاعه اوبتمايزنج الاكسبريشنز والستيتمنت. فلو جينا عملنا فوكس اكتر على اخر خطوه احنا عملناها هتلاحظوا ان احنا شلنا كلمه كاونتر وبدلناها بحرف اي. الخطوه اللي احنا عملناها دي بشكل عام هي جزء من النوتيفيكيشن ولكن بنسميها كلمه مانجلينج. مانجلينج هو الكونسبت المقصود بيه ان احنا بنخلي الايدنتيفايرز بتاعتنا سواء كان variables functions name properties وهكذا ان احنا ريبليس النيم بتاعها او الايدنتيفاير بتاعها باسم بياخد كاركترز اقل علشان في الاخر السبيس او عدد اللاينز او البندل سايز بتاع الفايل بتاعنا يقل بشكل كبير. فدي خطوه من الخطوات المهمه واللي بتساعد النوتيفيكيشن يوصل مش بس ان هو شال الكومنتس والسبيسز، هو كمان اوبتمايزد الكود نفسه خلاه شكله اصغر او خلى الايدنتيفاير حجمها اصغر ولكن هو ستيل فاليد كود. طيب تعالوا نبص على تاني خطوه من خطوات الجافا سكريبت كومبريشن وهي ال HTTP كومبريشن. ال HTTP كومبريشن او الكومبريشن بشكل عام بيبقى ليه نوعين، عندنا حاجه اسمها لوسي كومبريشن وعندنا حاجه اسمها لوسلس كومبريشن. لو جينا بصينا على الصوره العامه الفرق بين الاثنين هو باينه جدا من اسمهم. لوسي كومبريشن ده معناه ان الريزلت اللي بتطلع بعد الكومبريشن والدي كومبريشن مش نفس الريزلت الاساسيه او الاوريجينال اللي كانت معانا في الاول. اللوسلس لا، هو ما بيخسرش الداتا اللي بتدخل له، هي الداتا اللي بعد ما بتعمل كومبريشن ودي كومبريشن هي اللي بتطلع، وبالتالي انت ما بتخسرش اي حاجه من الكواليتي او الكونتنت بتاع الاوريجينال بتاعك سواء بقى كان صوره كان فايل او غيره. تعالوا نبص على اللوسي كومبريشن. هنلاحظ ان اول حاجه قلناها ان الخطوه بتاعه الكومبريشن والدي كومبريشن سايكل بتختلف شويه، وبالتالي الريزلت اللي بتطلع في الاخر نتيجه الدي كومبريشن مختلفه شويه عن الريزلت الاوريجينال اللي دخلت لنا عمليه الكومبريشن. وبالتالي هنلاقي ان في طبيعه فايلات او طبيعه حاجات معينه بتبقى متتقبل فيها فكره ان انت تخسر شويه من الداتا، وبالتالي ده ميبقاش بالنسبه لك واضح قوي. من ابسط الامثله اللي مشهور بيها الموضوع بتاع اللوس كومبريشن ده وهو الصور. في اغلب الصور هتلاقي ان انت مش ملاحظ قوي الفرق بين الريزلت الاوريجينال والريزلت اللي عمل لها كومبريشن، ولكن لو بصيت على فرق السايز هتلاقي ان في فرق 50% سايز اقل، وبالتالي حجم الفايل اللي طلع بعد الكومبريشن والديكومبريشن بروسيس حجمه اصغر 50% من الحجم الاوريجينال اللي داخل لنا. ولو عملت زوم ان شويه او قعدت شويه كده تطلع الاختلافات بين الصورتين غالبا مش هتعرف، غالبا هتلاقي ان الاختلافات قليله قوي، مش هتبان قوي للاند يوزر او مش هتبان قوي لاغلب الناس اللي بتبص على الصورتين. وبالتالي اللوس كومبريشن هنا حاجه اكسبتبل، حاجه انا اقدر اتقبلها في مقابل ان انا اخسر 50% او اكسب 50% من حجم الصوره اشيله خالص، وبالتالي الصوره دي لو بتلود في اكس هتلود في نص اكس، وبالتالي الموضوع بالنسبه لي هيبقى احسن جدا في اللودنج. فاللوس كومبريشن من اشهر الحاجات اللي فيه وهو الجي بيك كومبريشن بتاع الصور، وبالتالي اكتر صور يعني بتاعه الجي بيك هتلاقي ان هي في اوبتمايزيشن كتيره من ناحيه الكومبريشن، ومن ناحيه تقدر تخسر جزء كبير او جزء من الديتيلز، والجزء من الديتيلز ده ما بيكونش مرئي للناس، ولكن على الناحيه التانية حجم الكومبريشن او حجم الريدكشن اللي انت عملته في الصوره فرق كبير قوي. طيب تاني نوع معانا هو اللوسلس كومبريشن. اللوسلس كومبريشن زي ما كنا بنقول هو ميزته الاساسيه ان هو ايدنتيكال، الداتا الاوريجينال اللي دخلت معايا هي بالظبط الداتا اللي طلعت بعد الكومبريشن والدي كومبريشن، وبالتالي ما حصلش اي خساره لاي نوع من الداتا سواء كان صور او سواء كان تكست او غيره. البي ان جيز من اشهر الامثله على موضوع اللوسلس كومبريشن، وبالتالي الصوره نفسها ما بتخسرش اي ديتيلز من الديتيلز اللي عندها، ولكن على الناحيه التانية حجم الفايل او حجم الصوره في الاخر بيبقى اصغر، ولكن ستيل انا مخسرتش اي جزء من الداتا او اي نوع من الداتا في عمليه الكومبريشن ودي كومبريشن. طيب من الحاجات اللي برضو اللوسلس كومبريشن دايما مرتبط بيها وهو الكومبريشن بتاع التكست فايلز. وبالتالي انا ما ينفعش من تكست فايل اكون عندي فايل مثلا مكتوب فيه هلو وورلد وبعد الفايل ما اعمل له كومبريشن الاقي كلمه وورلد اختفت او الاقي حروف ناقصه وهكذا. وبالتالي التكست فايل بتبقى سنسيتيف قوي لاي نوعا ما تعديل، وبالتالي ما ينفعش استخدم معاه كومبريشن الجوريثم يخلي في الاخر الريزلت اللي طلع لي مختلف عن الريزلت الاوريجينال. وبالتالي هنلاقي ان اللوسلس كومبريشن هو اكتر حاجه مناسبه للويب عامه في ترانسفير فايلز. فانا لو بترانسفير فايل HTML او CSS او جافا سكريبت هستخدم معاهم لوسلس كومبريشن عشان اتاكد ان مفيش اي تغيير في الاوريجينال كونتنت، وبالتالي لسه الكود اللي انا كتبته باختلاف طبيعه الفايل لسه زي ما هو فاليد كود، ولسه البراوزر قادر يقراه، ولسه البراوزر قادر يتعامل معاه. فلان كلامنا اكتر في ال HTTP كومبريشن والكومبريشن بتاع الجافا سكريبت فايلز وهكذا، هتلاقي مركز دايما على اللوسلس كومبريشن، وهو ده التكنيك اللي هنبقى بنعتمد عليه في باقي الخطوات الجايه. كمان جنب اللوسلس واللوسي كومبريشن عندنا اختلافين تانيين او نوعين تانيين من انواع الكومبريشن. عندنا اول نوع حاجه اسمها ستاتيك كومبريشن،
وعندنا النوع التاني هو حاجه اسمها دايناميك كومبريشن. لو جينا خدنا واحد واحد فيهم وقعدنا نتكلم عنه، فنلاحظ ان الستاتيك كومبريشن هو بيعمل الكومبريشن دي كخطوه من خطوات البيلد بروسيس، وبالتالي لما تيجي تبيلد البروجكت بتاعك هتعمل خطوه الكومبريشن وخطوه المينيفيكيشن، وبالتالي خلاص انت الفايل اللي بيجود سيفد عندك في السيرفر هو فايل اوريدي معمول له كومبريشن، وبالتالي مش محتاج تعمل الكومبريشن دي لما الفايل يجي يطلب او غيره. وبالتالي البري كومبريشن ده ميزته الاساسيه ايه؟ ان هو بيتعمل اهيد اوف تايم عن الوقت اللي انا فعلا محتاج فيه الفايل، وبالتالي بيوفر عليا لما اجي ريكوست الفايل ده بعد كده خلاص الفايل ده اوريدي موجود عندي ومعمول له كومبريشن. الفكره هنا دايما بيبقى بين الكومبريشن ليفل وبين الوقت، فكل كومبريشن بيبقى ليه درجات معينه، الدرجات دي مقصود بيها اضغط قد ايه على الفايل عشان احاول اطلع منه ديتيلز as much as I can. فكل ما بتحاول تزود الكومبريشن ليفل كل ما بتحاول تقول والله انا هبدا ازود كمان الديتيلز اللي ببص عليها، بدل ما انا ببص على كلمات بس هبص كمان على الحروف، بدل ما انا ببص على كلمه كلمه هبص على 3 كلمات 3 كلمات، وبالتالي بتدوس اكتر او بتزود الليفل بتاع الكومبريشن. بس مشكله تزويده الليفل بتاع الكومبريشن بتاعك انك كل ما تزود الليفل بتاع الكومبريشن كل ما انت بتحتاج وقت اكتر علشان تعمل الكومبريشن ده، لان هو محتاج سي بي يو تايم اكتر، وبالتالي كل ما انت بتزود دوت كل ما بتحتاج وقت ليه اكتر عشان تعمل الكومبريشن ليفل ده. فبتبقى تريد اوف بين ان انت قد ايه عايز تعمل الكومبريشن سريع، وقد ايه الناحيه التانيه الكومبريشن دوت بيبقى افكتيف والليفل بتاعه بيبقى عالي، وبالتالي حجم الفايل اللي بيطلع لك في الاخر بيكون اصغر كومبيرنج للفايل الاوريجينال. الميزه هنا في الاستاتيك بيلد او الاستاتيك كومبريشن ان الحاجات دي مش بتاثر قوي على الويب سايت بيرفورمانس، فالبيلد تايم دي حاجه على جنب، وبالتالي مهما زادت هو ده مش بيأثر على يعني الوقت اللي باخده علشان نوعا ما الود البيج او علشان ريكوست فايل. وبالتالي ميزته الاساسيه انك ممكن تتقبل يعني ليفلز اعلى من الكومبريشن الستاتيك، في مقابل ان كده كده ده مش هيأثر على البرفورمانس بتاعه الويب سايت بتاعي. طيب بما اننا قلنا ان الستاتيك كومبريشن هو خطوه من خطوات البيلد ستيب، يعني اول ما نجيب سيره البيلد ستيب افتكر على طول الموديل باندلرز. فعندنا موديل باندلر زي ويب باك فيت رول اب بارسل وهكذا، كل واحد فيهم هو اللي بيقون عمليه البيلد ستيب. واللاحظ ان بقت الخطوه بتاعه الكومبريشن دايما مرتبطه بازاي هو بيهندلها. فلو جينا مثلا خدنا على سبيل المثال ويب باك، فده ويب باك عنده كذا بلجن، عنده حاجه اسمها كومبريشن ويب باك بلجن، عنده حاجه اسمها بروتلي ويب باك بلجن، وهنعرف الفرق بينهم وايه الفرق بين الكومبريشن العادي والفرق بين البروتلي كومبريشن. بس تعالوا نتخيل كده انيشال احنا معانا ويب باك، نلاحظ ان دي الطريقه اللي انت بتسيت اب بيها الكومبريشن جوه ويب باك، فهو ما هو الا بلجن، فانت بتنستول البلجن دي تعمل لها ديكلاريشن او تعمل لها امبورت وبعد كده تستخدم البلجن. من هنا ويب باك خلاص فهم انك وانا بعمل البيلد ستيب هروح اعدي على الكومبريشن بلجن وابدا اعمل الكومبريشن ستيب بتاعتي. وهنا تقدر تكنترول من الكونفيجريشنز بتاعت البلجن دي انت محتاج تعمل كومبريشن ليفل لحد فين، وطبعا كل ما تزود الكومبريشن ليفل كل ده ما هيخلي البيلد تايم بتاعك اكبر شويه. وبرضه هنبص اكتر على التريد اوف بين الليفلز المختلفه بتاعه الكومبريشن، يعني كل ما تزود الليفلز الفرق بيبان، ولكن عند الكومبريشن ليفلز الاعلى قوي خلاص انا مش قادر اوبتمايز اكتر من كده، فتلاقي الكومبريشن ليفلز العاليه الفرق بينهم وبين بعض مش فرق كبير، عشان خلاص انت تقريبا خدت يعني كل اللي تقدر تاخده من عمليه الكومبريشن. طيب ده كان الاستاتيك كومبريشن. لو جينا بصينا على دايناميك كومبريشن بنفس الطريقه هنلاحظ ان الدايناميك كومبريشن لا انا ما بعملوش اهيد اوف تايم زي ما احنا اتكلمنا على البيلد ستيب. انا لما البراوزر يبدا يريكوست مثلا الفايل بتاع المين دوت جي اس من السيرفر هيروح يعمل الكومبريشن اون ذا فلاي، وبالتالي انا مش هعمله اهيد اوف تايم واركنه عندي، انا هعمله بشكل اساسي لما انت تحتاجه وتبدا تريكوست من الفايل. طيب بما اننا قلنا ان هو بيحصل اون ذا فلاي فده معناه ان هو السيرفر هو اللي مسؤول انه يعمله، وبالتالي هو دلوقتي ما بيحصلش خالص في البيلد ستيب. من اشهر الحاجات اللي بتعمل الدايناميك كومبريشن او الاون ذا فلاي كومبريشن هو ال HTTP بروكسي تولز، حاجه زي انجن اكس اباتشي وهكذا. فميزه دوت ان هو بيبقى اسهل شويه في الكومبريشن، اسهل شويه ان انت تمبلمنته، ولكن المشكله اللي فيه ان هو مش هتقدر تزود قوي الكومبريشن ليفل، عشان انت لو زودت الكومبريشن ليفل ده معناه هتاخد وقت اكتر، وقت اكتر ده معناه ان انت الهدف اصلا انت بتحاول تصلح الدنيا عشانه انك تخلي الفايل يلود بسرعه عشان الداونلود تايم يبقى اسرع والبيج تبقى اسرع، انت اصلا خليته تاثر نتيجه ان انت السيرفر مستني يكمل كومبريشن لليفل اعلى علشان يقدر يبعت لك الفايل ده تاني. وبالتالي برضو بيبقى تريد اوف بين فكره هو انت عايز تفاضل بين ايه، هل انت عايز كومبريشن ليفل بسيط والكومبريشن ليفل ده
يبقى سريع جدا وبيحصل وبالتالي بيراجع لك الفايل اسرع، ولا هتتحمل فكره ان انت تعمله اهيد اوف تايم وتعمله في البيلد ستيب وكنترول الفيرجننج بتاعت مش بس الفايلز، كنترول كمان الفيرجننج بتاعت الحاجات الكومبريسد او الفايلات الكومبريسد. فزي ما قلنا كل ما بتزود الكومبريشن ليفلز كل ما ده بياخد منك وقت اكتر، وبالتالي ممكن يأثر على البرفورمانس بتاعك، وبالتالي يبقى بيأثر نيجاتيف على عكس ما انت اصلا بتحاول تعمل الكومبريشن عشان تحسن اللودنج تايم. وهنا زي ما كنا بنقول بقى يبان الاختلاف او يبان التريد اوف. فانت عادة الدايناميك كومبريشن يفضل مع الكونتنت اللي بيتغير كتير، وبالتالي انت مش محتاج تخلي نفسك محتاج تمانج الهاسل بتاع الفايلات والبيلد بتاعها والكومبريشن فايلز بتاعتها وهكذا. لا، انت بتعمل ده اون ذا فلاي، والفايلات دي بتتغير كتير، وبالتالي الدايناميك كومبريشن يحل لك الموضوع. لما الفايل يجوت ريكوستد انا هعمله لك واعمل له كومبريشن، ولكن انت هتخسر شويه فكره ان انت بتعمل او بتستخدم لور كومبريشن ليفل. وبرضه هنتكلم اكتر على الالجوريزمز، وبالتالي هيبان قوي الفروقات بين الاثنين. وممكن يكون في الجوريزم اللور كومبريشن ليفل بتاعه حلو جدا وبيديك ريزلت كويسه وستيل بيحافظ على وقت كويس، مش بيأثر على البرفورمانس بتاعك. طيب لو جينا برضه بصينا على مثال من فكره احنا ازاي بنعمل الكومبريشن في حاجه زي انجن اكس، هتلاقي ان هو بسيط قوي ديكلاريشنز. فانت تقول له ان انا يعني جي زب ده من اشهر الالجوريزمز بتاعه الكومبريشن وهنتكلم عنه ان ديتيلز دلوقتي. فانت بتقول له والله انا عايز اعمل انيبل الجي زب كومبريشن، عايز الكومبريشن ليفل بتاعي مثلا يكون 9، عايز الجي زب بتاعي مش عارف يبقى حجم البفر بتاعه قد ايه التايبس بتاعت الفايل اللي تعملها كومبريشن وهكذا. فبتلاحظ ان هو الموضوع بيزك قوي في ككونفيجريشنز وكسيت اب. في نفس الوقت برضو بتاع الستاتيك كومبريشن كان بسيط، ولكن المينتنس بتاع ده انت مش بتفكر فيه، هو جاست لما الفايل يجوت ريكوستد انا هعمل الكومبريشن بتاعي. طيب هنبص على حته لذيذه وهي الكومبريشن الجوريزمز، هنشوف مع بعض الفروقات بينهم وهناخد مثالين من الكومبريشن الجوريزمز دول، ونبص على الفروقات بتاعه الليفلز بتاعه الكومبريشن والتايم اللي بتاخده او السبيد بتاع كل واحد فيهم، وازاي الفروقات بتاعه الليفلز المختلفه ممكن تاثر على السبيد بتاعتك وتاثر الناحيه التانية على الريشيو، وبالتالي في تريد اوف بين الوقت اللي بتاخده وبين قد ايه انت تقدر فعلا تقلل حجم الفايل. طيب الكومبريشن الجوريزمز بشكل عام هم كتير، ولكن هتكلم على اشهر اتنين فيهم هما الجي زب والبروتلي. هنبص على الفروقات بينهم بما انهم اكتر اتنين بيستخدموا دلوقتي، ودايما الناس بتقترح ان انت تفاضل بين الاتنين دول او تستخدم الاتنين دول، او على الاقل يعني دول اكتر اتنين مشهورين. طيب لو جينا بصينا على الجي زب هنلاحظ ان الجي زب هو الستاندرد. الجي زب هو طالع تقريبا بقاله 30 سنه، مستخدم تقريبا في 60% 70% من الويب، وبالتالي اغلب الحاجات هتلاقيها بتسبورت جي زب، واغلب البراوزرز واغلب التولز بتستخدم جي زب في الكومبريشن. فهتلاحظ ان هو اكتر حاجه مستخدمه، وغالبا هتلاقيه انيبل باي ديفولت في يعني تولز كتيره وسوفت وير كتيره، وبالتالي مش ممكن ما تحتاجش تفكر فيه. طيب جي زب بشكل عام مبني على ديفلت الجوريثم، واللي برضو فاكر من ايام الكليه ومن حاجات بتاع داتا ستراكشرز وهكذا، ديفلت هو مبني على ال زد 77 وهوفمان. هنبص على الاثنين، ولكن هم بشكل عام خطوتين بيحاولوا يكملوا بعض علشان يعمل خطوه الكومبريشن. فلو جينا بصينا على ال زد 77 او ال زد 77 هتلاحظ ان هو ده عباره عن السكانر، هو ده ماشي يعرف بالظبط الدوبليكيتس فين ويعمل دوبليكيت ديتكشن عشان هوفمان يجي يظبط ده. فلو جينا بصينا مثلا على اكزامبل، لو انا عندي كلمه كات، فانا مثلا دي اول مره اشوف كلمه كات، انا بقول طبعا ده للتبسيط، عندي كلمه كات دي اول مره اشوفها اركنها على جنب. الناحيه التانية خلاص احنا هسيفها مثلا في اري، فدي موجوده اول ايتم في الاري. كمان شويه مشيت لقيت كلمه كات تاني، اوكي هل كلمه كات دي كانت موجوده عندي قبل كده ولا دي اول مره اشوفها؟ لا شفتها قبل كده. ما تسيفش كلمه كات وسيف الاندكس بتاعها في الاري، لو مثلا في حالتنا ده كان 0 وخلاص. المكان التاني اللي انا شفت فيه كلمه كات انا ما سيفتش كلمه كات، انا سيفت الزيرو، وبالتالي بقى عندي باك ريفرنس ان المكان ده بالظبط مكانه الكلمه اللي هي في الاندكس 0 اللي هي يعتبر كلمه كات. فبدل ما انا كل مره احتاج ادوبليكيت السترنج واكتب نفس الحاجه، فالحاجه دي اللي شفتها قبل كده جاست احط ليها باك ريفرنس يقول لي ان دي هي دي، وبالتالي محتاجش اسجلها مره تانية. هافمان بقى بيجي يكمل الحته دي، بيجي يعدي على الريفرنس دي كلها، يطلع الكومن ريفرنسز بينهم ويبدا يبدلها ب سيكونس اصغر منها او حجم اصغر منها. فبدل ما انا مثلا بستور كلمه كات ممكن استور مثلا رقم 1، فخلاص امشي تاني بدل ما انا استور كلمه كات تاني استور رقم 2 وهكذا. فبيحاول يبدل السيكونس اللي كان موجود عندي شبه كده بالظبط المانجلينج بسيكونس اصغر، ولكن يبقى ريفرنس تاني للحاجه الاصليه اللي تخليني اعرف اعمل خطوه الديكومبريشن من غير ما اخسر اي نوع من الداتا. ميزه جي زب زي ما كنا بنقول ان هو سبورتد من كل البراوزرز وكل السيرفرز، لان هو الستاندرد عامه في الويب بقاله فتره كتير، وبالتالي زي ما كنا بنقول هتلاقيه غالبا انيبلد عندك بشكل او باخر
او سهل انك تعمله كونفيجر على ايا كان السيرفر بتاعك. طيب نيجي للالجوريثم التاني وهو بروتلي. بروتلي اتعمل في 2015 وهو يعني قريب ومش قريب، من يعني حوالي 10 سنين، ولكن هو في الاخر طلع كانهانسمنت للجيزب. فبروتلي بشكل عام هو مبني على نفس تقريبا قاعدة البناء بتاعة الجيزب، هو مبني برضو على LZ77 ومبني على هوفمان. ولكن التركية اللي كنت بقول عليها من شوية ان هما كل الجوريثم بياخد الجزء يعني من الجزئين احنا كنا بنتكلم عليهم، واحد فيهم الدوبليكيت ديتكشن، واحد فيهم شبه بيعمل مانجلينج او تقليل البيت سيكونس، ولكن يبدا يحسن عليه ويشوف هو ممكن يظبطه ازاي. فبروتلي بيعمل حاجه اكسترا عن هافمان، بان هو بيقدر يوصل لكمبريشن ليفل اعلى عن طريق ان هو مكبر الويندو بتاعته وشويه فيتشرز تاني. ولكن بشكل عام بروتلي بيطلع ريزلتس يعني يمكن تبان شويه اكتر او احسن شويه من الجيزب، وهنبص برضو على الكومباريزن بينهم. ولكن الحلو في بروتلي دلوقتي ان هو تقريبا بقى سبورتد برضو زي جيزب من اغلب السيرفرز واغلب البراوزرز. فميزته ان هو مجرد ما بقى بوبولر والريزلتس اللي بيطلعها بقت حلوه، خد سبورت كبير قوي من كل البراوزرز تقريبا ومن كل السيرفرز، وبالتالي دلوقتي هو سيف انك تستخدمه وسيف انك تبدل اعتمادك على الجيزب ببروتلي. وهنبص برضو اكتر على الفروقات بينهم. طيب تعالوا نبص على كومباريزون بين بروتلي والليفلز بتاعتها والجيزب والليفلز بتاعتها. وهنا بقى الحته اللي بان شويه فيها تريد اوف او فيها اختلاف في فكره هو احنا هختار ايه بناء على ايه. فلو جينا بصينا على الشمال هنلاقي ان احنا بروتلي بيبدا الليفلز بتاعته من 1 لغايه تقريبا 11، وعندنا الجيزب من 1 ل9. هنلاحظ اول حاجه ظاهره جدا ان كل ما بتزود الليفل كل ما الكومبريشن ريشيو في الكولوم بتاع الكومبريشن ريشيو الفاليو بتزيد. الكومبريشن ريشيو كانك عملت انهانسمنت 3x 4x وهكذا، فكانك قللت حجم الفايل بتاعك 4x او 3x وهكذا. فلو جينا بصينا هنلاحظ ان كل ما بنزود الليفل في بروتلي كل ما الكومبريشن ليفل هو كمان او كومبريشن ريشيو هي كمان بتعلى، وبالتالي انا بعمل انهانسمنت. ولكن الوقت اللي بقى بياخده بقى اكتر بكتير من الاول. فلو جينا بصينا على الكومبريشن ليفل او الكومبريشن سبيد بتاعتنا كانت 116 97 86 لغايه ما توصل عند الحاجات بتاعه 10 و11 خلاص هي بقت بطيئه جدا جدا، والفروقات بينهم مش كبيره. ونفس الوقت برضو لو جيت بصيت على الفرق بين 9 و10 في بروتلي برضو ممكن ما تحسش ان الفرق كبير، ولكن الفرق برضو في السبيد كبير. فميزه الموضوع في بروتلي ان الكومبريشن ريشيو بتزيد والكومبريشن ريشيو فيه عاليه، ولكن الناحيه التانية بيبقى بطيء جدا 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 كل ما بتزود الكومبريشن ليفل. طيب لو جينا بصينا على الجيزب هنلاحظ ان الجيزب بدايته الكومبريشن ليفل بتاعه 1 قصاده كومبريشن ريشيو 2.7، واللي هي تقريبا اقل من الكومبريشن ليفل او الكومبريشن ريشيو بتاعت بروتلي ليفل 1. فتلاحظ ان بروتلي اقل ليفل فيه احسن من نوعا ما يعني اول ليفل برضو في الجيزب. فيبدا يبان معاك ان بروتلي ان جنرال الليفلز بتاعته كريزلت احسن بكتير من الريزلتس بتاعت الجيزب، ولكن الفروقات بقى تبان اكتر في فكره السبيد بتاعته وقد ايه انت محتاج السبيد دي وقد ايه تريد اوف بين الاتنين مع بعض. طيب لو جينا بصينا على التيبل وطلعنا شويه انسايتس من الريزلت اللي طالعه من التيبل هنلاحظ ان يعني دايما يفضل انك تبص على جيزب ليفل 9 قبل الليفلز التانية، علشان هو الكومبريشن ريشيو بتاعته كويسه، ولكن ستيل او الميزه اللي فيه ان لسه السبيد بتاعته ما اتاثرتش وبقت بطيئه قوي. وبالتالي جيزب ليفل 9 هتلاقيه من اغلب الناس بتستخدم جيزب ليفل 9 قبل الليفلز التانية عشان تتاكد ان انت واخد الماكسيمم كومبريشن ريشيو، ولكن ستيل الكومبريشن سبيد بتاعتك كويس. الناحيه التانية لو جينا بصينا على بروتلي هنلاحظ ان الليفلز العاليه قوي السبيد بتاعتها بقت بطيئه قوي وبالتالي هتبقى بتاثر معاك، ولكن الميد رينج ليفلز اللي هو 4 و5 هتلاحظ ان الريزلت بتاعتها كويسه 3.8 و 4 ومش فرق كبير قوي عن الليفلز اللي فوق، ولكن السبيد بتاعتها معقوله تقدر تتقبل فكره ان انت السبيد بتاعته ابطا شويه ولكن الكونفرشن ريشيو عاليه كومبيرنج للجيزب. هلاحظ برضو ان بروتلي بشكل عام الليفلز بتاعته او كونفرشن ريشيو اللي بيطلع منه احسن شويه من الجيزب، ولكن حاول تتجنب الهاي ليفل من بروتلي علشان الريزلتس اللي طالعه منها بتكون بطيئه قوي، وعشان طلع منها ريزلت فعلا كويسه هتكون واخده منك وقت اكتر واخده منك سي بي يو باور اكتر. بس ان جنرال بشكل عام دلوقتي هتلاقي ان اغلب الناس اصلا بتحاول تروح لبروتلي وتتجنب الجيزب بما ان الريزلتس بتاعته كويسه وهم عاملين ينهانسوا اكتر في الكومبريشن سبيد بتاعته. فبروتلي هيبقى نوعا ما مناسب ليك لو انت لسه بتبدا من الاول، ولو انت بتستخدم جيزب دلوقتي عندك في الكود فكر تحول دايركت بروتلي وتحاول تشوف الريزلت تبقى عامله ازاي، وبرضه حاول تختار ميد رينجز اكتر كليفلز عشان تستل ما تاثرش قوي على السبيد، ولكن في نفس الوقت تاخد كومبريشن ريشيو كويسه كومبيرنج لليفلز التانية.
طيب نيجي للجزء اللي يخوف شويه، هو هل كل الالجوريزمز او كل التكنيكس اللي انا بعملها دي مع بعضها لما احطها كلها فوق بعض هتبقى بتديني ريزلتس احسن؟ طب ايه علاقه اصلا الباندل سبليتنج بالكمبريشن بالكاشن؟ طيب لو جينا بصينا على الديتيلز بتاعتهم نلاحظ ان الكمبريشن كل ما انت بتعمل كومبريشن والفايل كان حجمه كبير كل ما الريزلت بتبقى اكبر، علشان هو بيقدر يطلع باترنز من الفايل الكبير ده اكتر من الباترنز اللي بيطلعها من الفايل الصغير. فلو جينا بصينا مثلا زي ما كنا بنقول المثال بتاع الكات، لو انا بعمل كومبريشن لفايل او يعني لبيج واحده، احتمال ان انا الاقي كلمه كات فيها بتبقى احتمال قليل، خلينا نقول مثلا هنلاقيها 3 مرات مرتين. ولكن لو بعمل كومبريشن لفايل كبير او لنص الكتاب او كتاب كامل، هتلاحظ ان كلمه كات غالبا هتتكرر اكتر، وبالتالي الكومبريشن اللي هاخده ل A بلس B واللي هو فايل كبير هيبقى احسن من الكومبريشن اللي انا هاخدها من فايل A زائد فايل B. وبالتالي تظهر هنا اول تريد اوف او اول مقارنه محتاج تفكر فيها، وهو انك قد ايه اسبلت الفايلات لفايلات اصغر. ولكن السبليتنج دوت هيساعدني طبعا ان انا اخلي الفايلات مثلا البيج اكس بتلود بس الجافا سكريبت بتاعها، ولكن الناحيه التانية لو انت حطيت الكود بتاع بيج اكس وبيج واي مع بعض الكومبريشن بتاعهم هيبقى احسن. فانت كانك هنا بتحاول تفاضل بين ان البندل سبليتنج يسرع لك شويه الحجم او يصغر شويه حجم البندل وبالتالي اللود بتاعها هيبقى اسرع، او انك تكبر حجم البندل في سبيل ان الكومبريشن هيساعدك اصلا تقلل حجمها علشان هيبقى عنده باترنز اكتر يقدر يكمبرس منها. فدي من الحاجات اللي ترد اوف اللي الناس دايما بتقعد تفكر فيها، وفيها تكنيكس كتيره، ولكن القاعده العامه حاول تسبلت الحاجات اللي مش ريليتد ببعض قدر الامكان. او مثلا لو عندك بيجز ملهمش النافيجيشن بينهم وبين بعض حاول خلاص تسبلتهم، ولكن الحاجات ريليتد مع بعض انت ممكن تستفيد بايه، انك كده كده غالبا بيج A هيجي وراها على طول بيج B، او الكومبوننت ديت هتتريجر وهتجيب وراها كومبوننت تانية. فانا ممكن ما اعملش البندل سبليتنج في سبيل ان انا اجيب الاتنين مع بعض واستفيد بالكمبريشن ليفل. فدي من الحاجات اللي دايما هتلاقي نفسك بتفكر فيها وانت في كل مره محتاج تعمل فيها بندل سبليتنج. هل البندل سبليتنج ده بندل سبليتنج صح؟ هيبقى مفيد بالنسبه لي ان هو يحسن اللودنج بتاع البندل، ولكن ولا لا محتاج اميرج البندل دي مع بندل اكبر او بندل ريليتد بيها عشان احسن الكمبريشن ليفل. الحاجه التانية اللي محتاجين برضو نبص عليها ان واللي ريليتد شويه بالبندل سبليتنج والكمبريشن، وهو موضوع الكاشنج. الفكره في الكاشنج هنا ان انت كل ما حجم الفايل بيبقى اصغر كل ما بيبقى هو ريليتد لحته معينه، وبالتالي لو انت عملت تغيير مثلا وطلعت بندل جديده البندل الصغيره دي متاثرتش. فعلى سبيل المثال لو انا عندي بيج A وبيج B وبيج C وانا عندي وان بندل، يعني بندل واحده شايله جافا سكريبت بتاع كل الحاجات دي، فلو انا غيرت تغيير صغير في بيج A هتلاقي ان الفايل بتاعي اللي هو المين دوت جي اس ده اتغير، وبالتالي انت خسرت الكاشنج لانك هتضطر يعني تعمل نوعا ما كاش باستنج وتبدا تشوف هل الفايل ده اتغير ولا لا، فتلاحظ ان الفايل اتغير فتريكوست الفايل تاني. فمشكله الكاشنج هنا او المشكله اللي بتحصل مع الكاشنج هنا ان انت لو عندك فايل كبير كل مره هتبدا تغير حاجه صغيره الفايل ده هيعمل انفاليديت للكاش وتحتاج تجيب الفايل من الاول تاني. ولكن على الناحيه التانية لو انت عندنا بندل ل A وبندل ل B وبندل ل C، فلو عملت غيرت حاجه في A انا مش محتاج اجيب تاني البندل بتاع B و C، لو اليوزر اوريدي لود البندل B والبندل C فهم اوريدي موجودين عندي، وبالتالي مش محتاج الودهم تاني، وبالتالي حسنت الدنيا بان استخدمت الكاشنج بشكل احسن. فتلاقي دايما برضو ظهرت معاك التريد اوف التانية، انا اعمل بندل سبليتنج بناء على ايه؟ ان البندل سبليتنج كل ما بيبقى تارجتد اكتر كل ما الهيت مس بتاعه او عدد المرات اللي محتاج فيها تنفاليديت الكاش عشان تجيب فايل جديد بتبقى اقل. ولكن مع الناحيه التانية انت بتتاثر عشان كل ما الفايل بيبقى حجمه اصغر كل ما الكومبريشن ليفل او الريزلت بتاع تقدر تقلل حجم الفايل بتبقى عامله ازاي طبعا بتقل. وبالتالي دايما محتاج تفاضل بين التلاتة اوبشنز دول وتشوف هروح لانهي منهم، وده بيبقى بيزد على اليوز كيس بتاعتك وبيزد على نوعا ما البروبلم اللي انت بتحاول تحلها. طيب كل اللي اتكلمنا فيه ده هو خطوه الكومبريشن، وبالتالي احنا قلنا خطوه الكومبريشن يا اما هتحصل ستاتيك على البيلد ستيب بتاعتك بالباندل انالايزر بتاعك او الموديل باندلر بتاعك، او هتحصل ديناميك عن طريق السيرفر بتاعك او ال HTTP بروكسي. ولكن في حته مهمه قوي احنا هنا ما اتكلمناش عنها وهو الديكمبريشن ستيب. زي ما احنا قلنا الكمبريشن باختلاف طبيعته هيحصل في مكان تاني، ولكن المسؤول هنا يعمل الديكمبريشن هو البراوزر بتاعك، وبالتالي محتاج طريقه تقول للبراوزر هو انت استخدمت ايه. فهل انت استخدمت جيزب فانا هعمل يعني ديكمبريشن بالجيزب، ولا انت استخدمت بروتلي وهعمل ديكمبريشن ببروتلي، ولا انت استخدمت حاجه ثالثه، وهكذا. فتعالوا نبص على هو ازاي اصلا بيحصل الكوميونيكيشن بين السيرفر او بين البراوزر والسيرفر عشان يقولوا لبعض والله انا استخدمت الكومبريشن الجوريثم ده
وبالتالي انت محتاج تعمل دي كومبريشن بيه، او لا انا اصلا مش عامل كومبريشن، او لا لو انت مش بتسبورت الكومبريشن الجوريزم ده فول باك لكومبريشن الجوريزم تاني وهكذا. فلو فتحنا اي ويب سايت، وليكن مثلا ناخد الويب سايت بتاع instabug.com ده، وفتحنا الانسبكت تول وعملنا ريفرش، فانا هعمل هنا امتي كاش وهعمل ريلود للبيج بتاعتي، هنبص على الريزلت بتاعه الجافا سكريبت فايلز اللي طالعه عامله ازاي. لو جينا بصينا هنا نلاحظ ان لو فتحنا الفايل ده مثلا على سبيل المثال اي جافا سكريبت فايل، هنلاحظ عندنا حاجتين. اول حاجه هو ان البراوزر بيبعت للسيرفر حاجه اسمها accept encoding. accept encoding ده بيقول له ببساطه انا ده الانكودنج او الكومبريشن الجوريزمز اللي انا بسبورت، وبالتالي دي الحاجات اللي انت المفروض تبقى بترد عليا بيها او بتستخدم كومبريشن الجوريزم من الكومبريشن الجوريزمز دي. فعلى سبيل المثال هنا البراوزر بيقول له انا بستخدم جزب، او عندي كمان ديفلت، وعندي كمان بروتلي، وعندي زيستنت. فانت ببساطه محتاج تعمل كومبريشن حاجه من الحاجات ديت، وبالتالي لازم البراوزر وهو بيرد عليه يرد عليه بواحد من الحاجات دي. فده الريكوست هيدر، وده اللي البراوزر بيبعته للسيرفر. لو جينا بصينا بقى على هو السيرفر فعلا استخدم ايه، هنلاحظ هنا ان في حاجه اسمها كونتنت انكودنج، وده الريزلت او الريسبونس اللي بيرجعه السيرفر، وبيقول والله لا انا استخدمت جي زيب الجوريزم، وبالتالي ده الجي زيب الجوريزم اللي انت محتاج تعمل دي كومبريشن بيه، او تعمل الدي كومبريشن بيزد عليه. وبالتالي دي الطريقه اللي بتخلي البراوزر والناحيه التانية السيرفر يكومينيكيتوا مع بعض هو ايه الكومبريشن الجوريزم المستخدم في كل واحد فيهم. طيب حاجه تانية من الحاجات اللي عايزين برضو نتكلم عليها، وهو انت ازاي اصلا ممكن تعرف هو انت مستخدم كومبريشن الجوريزم ايه، وهل فعلا انت مستخدم كومبريشن الجوريزم ولا لا. في طريقتين، او يعني من اشهر طريقتين موجودين. اول حاجه لو انت اصلا استخدمت لايت هاوس وعملت لايت هاوس اوديت، هتلاحظ ان لايت هاوس بيطلع suggestion اللي هو enable text compression لو انت مش مستخدم اي text compression. فتلاحظ ان يعني نوعا ما لايت هاوس بيقول لك text based resources should be served with compression algorithm، وبيديك اكزامبل منهم عشان تمينيمايز حجم الفايل بتاعك، وعشان تمينيمايز النتورك بايتس اللي بتبعتها اوفر النتورك. هتلاحظ برضو ان هنا بيطلع لك ان انا عندي هنا ده جافا سكريبت فايل والسايز بتاعه والبوتنشال سيفنج، والبوتنشال سيفنج ده كل البراوزرز دلوقتي غالبا بتعمله بيزد على جيزب. فالريزلت ده هو الريزلت اللي هتوصل لها او اللي هتعمل لها سيفنج بيه لو انت استخدمت جيزب الجوريزم على الفايل بتاع جي كويري، وهكذا على سيس فايلز وهكذا. وبالتالي دايما هتلاقي ان لايت هاوس والاوديت تولز بتطلع لك سجشن تقول لك انت مش عامل انيبل الكومبريشن، ابدا اعمل انيبل الكومبريشن. الجميل فيه ان هم كمان بيعرفوا ده ازاي، بيعرفوا ده عن طريق ان هم بيبصوا على الكونتنت انكودنج والريزلت بتاعته عامله ازاي. فلو انت فعلا مستخدم كومبريشن الجوريزم، فانت بتقول للبراوزر انا عامل كومبريشن، استخدم دي كومبريشن الجوريزم بيزد على الالجوريزم اللي انا بعته لك. الحاجه التانية في ويب سايت لطيف بيعمل ببساطه ان انت بتديله اللينك بتاعك ويقول لك هو انت بتستخدم كومبريشن الجوريزم عامل ازاي، والكومبريشن الجوريزم اللي انت بتستخدمه دوت ايه الانهانسمنت اللي انت ممكن تاخده لو انت رحت لبروتلي. فانا مثلا هاخد نفس الويب سايت اللي احنا فاتحينه بتاع instabug.com ده، وهعمل كومبريشن تيست، فهيبدا يلود ويبدا يقول لي بص هو ده الكومبريشن الجوريزم بتاعك وده الريزلت اللي هتطلع منه. فهو هنا خلص. فاول حاجه قال لي ان انت بتستخدم انكودنج، فعلا بتستخدم انكودنج، ده مثلا الحجم اللي انت نزلته والكومبريشن ليفل اللي انت غالبا بتستخدمها، والريزلتس بتاعه الكومبريشن ليفلز اللي انت هتاخدها او اللي انت يعني ممكن تعملها بالسايزز بتاعتها بالريشيو بتاعتها اللي انت هتبقى بتحصل عليها لو انت عملت الليفلز دي او الكومبريشن ليفلز دي. الناحيه التانية بيطلع لك كمان بروتلي، بيقول لك انت دلوقتي هتاخد يعني امبروفمنت فوق الجيزب او الكرنت سيت اب بتاعك لو انت رحت للبروتلي. فانت لو عملت بروتلي ليفل 1 هتاخد 3% انهانسمنت على الكومبريشن بتاعك، لو انت عملت كومبريشن ب ليفل 6 مثلا هتاخد 20% وهكذا. من الحاجات اللي هتبقى الايند شويه مع اللي احنا لسه كنا بنقوله ان الكومبريشن ليفلز او الامبروفمنتس كل ما بتعلى في الليفل بتبقى اقل شويه، والناحيه التانية هتلاقي طبعا السبيد بتاعتها فرق كبير بينها وبين السبيد بتاعت الليفلز الاقل. وبالتالي برضو انت محتاج زي ما قلنا تختار ليفل يعني نوعا ما مناسب بالنسبه لك يخلي لك الامبروفمنت او الريشيو كويسه، ولكن في نفس الوقت ما ياثرش على السبيد عشان ما ياثرش بشكل نيجاتيف اصلا على قد ايه السيرفر بياخد وقت عشان يعمل كومبريشن للفايل بتاعك. بس كده في الحلقه دي اتكلمنا على الكومبريشن، اتكلمنا على الخطوات بتاعه الكومبريشن، اتكلمنا عن المينيفيكيشن، اتكلمنا عن المانجلينج والكومبريشن بانواعه لوسلس ولوسي كومبريشن، واتكلمنا على الالجوريزمز المختلفه فيه والتريد اوف اللي بيحصل بين الكومبريشن والباندل سبليتنج والكاشنج، وازاي ممكن تختار الليفل المناسب للكومبريشن، وازاي كمان ممكن تتاكد هل الكومبريشن عندك اوريدي موجود، وايه كمان البوتنشال انهانسمنت اللي انت ممكن تاخدها
لو عملت كومبريشن بالليفل معينه، وبالتالي قبل حتى ما تبدا ممكن تعرف هل الويب سايت بتاعك هيكون انهانس بشكل عامل ازاي لو انت عملت كومبريشن الجوريزم بالشكل ده. بس كده، ده كان كل حاجه النهارده. اشوفكم على خير المره الجايه. سلام عليكم.